اهلا بيكم متابعي كورة بوكس الكرام، فيديو جديد لقاء يتجدد بحضراتكم. اخبار حصرية، خدمة جديدة بتقدمها كورة بوكس لحضراتكم، اخبار من قلب الحدث ومن مصادرها. عندنا شبكة مراسلين في كل أندية مصر، في كل الهيئات الرياضية في مصر، في كل اتحادات مصر. فبالتالي هنقدم لكم خدمة انتوا عايزينها ومحتاجينها، وهتلاقوا الخبر من عندنا وبس، خبر بحقيقته كاملة عندنا احنا وبس. ندخل عشان ما نطولش على حضراتكم في تفاصيل الموضوع اللي معانا النهاردة، خاص بماتش مصر واثيوبيا في شهر مارس الجاي، ماتش الجولة الخامسة في تصفيات كأس العالم. مصر اول المجموعة ب10 نقاط، فبالتالي موضوع كويس لمصر. ولكن النقطة اللي عندنا النهاردة ان مصر هتلاعب اثيوبيا بره ارضها. ملاعب اثيوبيا محظورة، الكاف بيرفض انها تستضيف ماتشات، او الاتحاد الدولي بقى بشكل عام، لان البطولة تقام تحت مظلة الاتحاد الدولي. التصفيات دي تقام تحت مظلة الاتحاد الدولي، تصفيات كأس العالم. رافض اعتماد ملاعب اثيوبيا بناء طبعا على توصيات الاتحاد الافريقي وتقارير الاتحاد الافريقي. الاتحاد الاثيوبي عايز يلعب في المغرب، هو بيشوف ان المغرب مناسبة ليه وبيلعب ماتشاته هناك. ولكن المغرب لغاية دلوقتي متحفظ على استضافة الماتش. يعني هم شايفين ان هم الافضل ان هم يجهزوا ملاعبهم لكاس افريقيا، وما يكونش في ضغط كبير على الملاعب باي ماتشات. يعني الاكتفاء بس الماتشات المحلية، وفي ملاعب هناك هتتقفل، فالملاعب هتكون قليلة المتاحة. فالمغرب لغاية دلوقتي لسه متحفظ على استضافة الماتش. مصر عرضت على اثيوبيا: تعالوا يا جماعة العبوا عندنا، العبوا في القاهرة عندنا، واحنا هنتحمل اقامتكم والطيران بتاعكم وكل حاجة. لكن اثيوبيا رفضت، ويعني شايفة ان ده هيقلل جدا من حظوظها في الماتش. طبعا هو مش موضوع حظوظ ماتش وبس، لا، هي فكرة برضو اثيوبيا احيانا بيكون في يعني حساسية سياسية. خلينا نقول لحضراتكم كده. فبالتالي هيجي يلعبوا ماتشهم في مصر وهم ملاعبهم مش معتمدة، هتبقى شكلها وحش قدام نفسهم. وطبعا هتكون فرصة مصر أكبر بكتير إن هي تكسب الماتش. فهم عايزين يلعبوا في المغرب، حاطين المغرب اختيار أول، وفي اختيارات تانية قدامهم. يعني اختيارات، لكن بلدان أفريقية. ودي مشكلة لمنتخب مصر، إن الماتش هيتلعب في يعني بعد 20 مارس تقريبا. احنا هنكون في كل الأحوال في شهر رمضان. فالظروف إنك تلعب بره أرضك في أفريقيا، أكيد ممكن يستغلوا موضوع الصيام ويلعبوا الماتش في العصر 3 العصر مثلا، وده هيكون توقيت صعب جدا على منتخب مصر ويلعب وهو صايم. فدي مشكلة حقيقية، لمنتخب مصر حاليا. منتخب مصر عايز يستقر على ملعب ماتش اثيوبيا رافضة تلعب في القاهرة. يعني حط المغرب اختيار اول، المغرب لغاية دلوقتي ما فيش موافقة. ولو المغرب موافقتش هتبدأ اثيوبيا تشوف اختيارات تانية في بلدان تانية. يعني ممكن تشوف بقى اي بلد قريبة منها معتمدة ملاعبها وتاخد موافقتها وتلعب عليها. ولكن ساعتها هيكون الماتش يعني بنسبة 99% و9 هيكون العصر، ودي مشكلة كبيرة لمنتخب مصر. ده الماتش الأول لمنتخب مصر في عهد هاني أبو ريدة. طبعا احنا عارفين القصة اللي ما بين كابتن حسام حسن وهاني أبو ريدة، وتذكروا في فيديو احنا قلناه سابق هنا، قلنا مع أي تعثر لمنتخب مصر حسام حسن هيمشي. افتكروا الكلام ده كويس وارجعوا للفيديو بعد كده، هتبقى تعرف كل التفاصيل. مع اي تعثر لمنتخب مصر حسام حسن هيمشي من المنتخب. فخلونا نتفائل ونقول ان شاء الله اللي جاي لمنتخبنا افضل. لكن ماتش مصر واثيوبيا مشكلة كبيرة دلوقتي، مفيش ملعب. ولو المغرب موافقتش بنسبة كبيرة جدا هنلعب واحنا صايمين، وهيكون ماتش صعب جدا. انتهى الفيديو بتاعنا النهاردة. ان شاء الله نشوفكم في فيديو جديد. ما تنسوش الاشتراك في القناة.